العمى شو هاد؟ وليه في كاميرات؟ ياي في كاميرات يا جماعة، يا جماعة عرفتوا شو صاير؟ تم افتتاح فرع أفنان 2، بس إن شاء الله ما يحسوا علي إنه كسرت الكاسة ولحتى أعرفكم على التفاصيل. لك وين المصور؟ لك تعال عندي، تعال بسرعة. عزيزي المصور وينك يا حبيبي؟ تعال نقول للناس إنه تم افتتاح فرع أفنان 2 بنص المونجامبو من بعد النجاح الكبير يلي صار هون. وشفت يو رجعت انكسرت معي يا لطيف، إن شاء الله ما يحسوا علي. مثل ما قلت لكم من بعد النجاح الكبير يلي صار بالفرقان تم افتتاح فرع ثاني. راح المصور عيد اللقطة بنص الموجامبو لحتى نعرفكم على الفرع الثاني من بعد الانطلاقة من هي الصالة. مشي معي. ومن نص منطقة الموجامبو من الجولدن مول من جنب البولمان تم افتتاح صالة أفنان 2، ولحتى أعرفكم عليها مشوا معي. ومن قلب الجولدن مول تم افتتاح صالة أفنان، هي صالة الإكسسوارات وهنيك صالة الأدوات المنزلية. تفضلوا. في هون كمان صالة كبيرة للأدوات المنزلية يا جماعة. وعزيزي المغترب ما عاد في داعي تنزل هدايا معك من برا، لأنه متى ما جيت على البلد تقدر تاخذ هديتك من هون. في بضايع محروفة ورح تلاقوها لأول مرة موجودة هون، وشي ببيض الوش. إذا بدكم تاخذوا هدية لحدا كمان تعالوا لهون. عم هي مو نفس الكاسة كسرتها؟ إن شاء الله ما تنكسر معي. شوفوا لي مثلا عندكم هي الطنجرة، وين بتلاقوا هيك قطعة؟ شوفوا ايش بيجي معها، بيجي معها هي بتنحط على الراس، ما بعرف شو. في عندكم هون اباريق الشاي هدول، شوف لي التحف الفنية، وفي ادوات منزلية، هدايا. في عندكم هون قسم للكهربائيات يا جماعة، في كثير شغلات يعني اي شيء بخطر. في هي تبع جريل حطوا عليها البرجر. في عندكم هنيك قسم للبلوريات والصواني، يعني صينية ذهبية، هي من ايام الفراعنة هي. وموجود كمان مكياجات من كل الماركات العالمية اللي بتخطر على بالكم، عم تطلع كثير حلوة هون. بالاضافة موجود اكسسوارات كمان شي تقايل، وكمان في ساعات ثقيلة ومحروفه. وصار افنان عنده صالتين، صاله بالفرقان بشارع الاكسبريس، وهي الصاله بالموجامبو بالجولدن مول جنب البولمان. ومشوا معي.